C'est bon, ça commence. C'est bon, Yac. C'est bon, je peux commencer. السلام عليكم. معكم كمال الزراوي. كما قلت لكم اليوم غادي نديرو اون ريفيزيون جينيرال ديال الميكرو ايكونومي. سي بون. دونك افون دو كومونسي جيمري بيان ديفينير واحد اون ريغل باش نخدمو حنا كاملين. ركزوا معايا مزيان. دونك انا جوفي كومونسي باغ فير لا كوريكسيون ديال لي زيكزامان افيك اون بتيت ريفيزيون. Ou les questions, on va les recevoir, Inch'Allah, à la fin de la vidéo. Le microéconomie, on a comme des vidéos pour vous faire un concours ou faire des exemples, des exercices corrigés. Donc, vous faites un cours, vous faites un avec le cours. Après, vous faites un cours, vous faites la correction des examens, les barines d'yeux. Voilà, ramenez les questions, je vous faites un cours. اليوم غادي نبداو بالهيبوتيز ديال الكونفيكسيتي. كيما قلت لكم الا بقيتو عاقلين في ليبيزود جو بونس 15 في لا كورب دانديفيرونس كان الفورم جينيرال ديالها اون كورب ديكروسونت. سي بون. وقلت لكم بزاف ديال لي زاكسيوم يعني خاصيات داخلين فيها هما اللي خلاوها تاخد هاد لا فورم فورم جينيرال. شفنا دي زيكزامبل ديال دي كا سبيسيفيك مثلا ملي كنكون خدام على برودوي كومبليمونتير ولا برودوي دو سبستيسيون ولكن فورم جينيرال راه هي هاد. سي بون. هنا عندي لي بيان مثلا اكس وهنا البيان ايكغيك. هنا سولونا هنا ليبوتيز دو كونفيكسيتي. قال لي شنو هو هاد ليبوتيز دو كونفيكسيتي؟ الا بقيتو عاقلين قلت لكم الكونسوماتور راه ال بريفير لي بانيي موين. كيفاش لي بانيي موين؟ انا ككونسوماتور ما غنبغيش نخسر البيدجي ديالي كامل في منتوج واحد. لا غنخسر منه واحد النسبة مثلا بيتا والنسبة اللي شاطت يعني ان موان بيتا غنخسرها في منتوج اخر. مثلا غناخد 70% من الغوفوني ديالي مثلا غناخد به تفاح اكسيتيرا لي فروي وداك الشيء اللي شاط 30% ديك 30% هي ان موان 0.7 يعني ان موان 70% غناخد بها منتوج اخر. لو كونسوماتور هذا هو التفكير ديالو. ال بريفير لي باني موين كو لي باني اكستريم. كيفاش لي باني اكستريم؟ انا او ليو ما حط فلوسي كامله في منتوج واحد مثلا في المثال ديالنا في هذاك لي فروي لا ما نحطش 100% من البروجي ديالي كامل لا غنحط منه غير واحد النسبه ياك. وكما قلت لكم شحال مره راه هاد لي زيبوتيز اللي كنقولوا ديال الميكرو ايكونومي او اي حاجه في الايكونومي راه تبازينا على لي كومبورتمون ديال الناس. هذا خرجناه. سي بون. واخا شوفوا معايا السؤال اللي موراه. قالوا لي لي كورب دانديفيرونس سون تيل ليكسبرسيون دي بريفيرونس دو لانديفيدو اون فونكسيون دو سون ريفوني. قال لك واش لي كورب دانديفيرونس هما لي بريفيرونس دو لانديفيدو ولكن مرتبطه بالريفوني لو بري. لا ماشي هذا هو الجواب. دونك فو هادو دي كيستيون كتحطو في لي زيكزامان. لا كيما قلت لكم كورب دانديفيرونس وي ايل اكسبريم لي بريفيرونس ديالنا ولكن en fonction ديال لو غو لوزاج لونفيرونمون ديالنا يعني دي فاكتور سوبجيكتيف عوامل سوبجيكتيف. كاين دي فاكتور اوبجيكتيف هما لو ريفوني والبري ولكن كاين دي فاكتور سوبجيكتيف يعني سا ديبون من شخص لاخر بحال مثلا لو غو ديال واحد البرودوي انا كيعجبني اكثر من الاخر اكسيتيرا اكسيتيرا. متفقين؟ دونك هادو هما لي كيسيون الاولانيين اللي شفنا. نكملوا الكوريكسيون ديال لي زيكزامان ديالنا وباقيين في لي كيسيون دو كور. هنا سؤال مهم جدا تاو كيتعطى سو فورم ديال كيو سي ام.
قالوا لي في سؤال شوفوا معايا مزيان expliquer que la forme des courbes d'indifférence résulte des axiomes de la rationalité. Axiom قلنا هما الخاصيات و rationalité كتشتوها شحال هادي je pense l'introduction à l'économie درتو على المفهوم ديال الراسيوناليتي. L'agent économique irrationnel, et agent économique irrationnel, que le wahd kiqalb annahu et profiter le maximum et maximiser la satisfaction dialo contre tenu ou compte tenu smhliya des contraintes bhal matalan le producteur la kibri kbar l'intaj dialo lakin ando awamil l'intaj les facteurs travail capital khass ykhlossom le consommateur ba ykbar l'utilité dialo walakin ando des contraintes ando le budget dialo mahdoud etc etc wakha اجي نبينو من خلال هاد لا ريبونس ديالنا كو دوك الخاصيات اللي كاينين ديال لا كوب دانديفيرونس هما اللي كيخليوها تاخد لا فورم جينيرال لا فورم كيما قلت لكم في الفيديو ديالها فورم ديكروسونت شوفوا معايا مزيان واخا نبداو باول برينسيپ برينسيپ ديال نون ساتوراسيون او ليبوتيز ديال نون ساتوراسيون كيفاش نون ساتوراسيون الا بقيتو عاقلين على الشكل ديال لا كوب دانديفيرونس ما عمرك تلاقى مع لي زاكس لهنا لهنا ياك لا مع لي زاكس ديال لي زابسيس او لي زاكس ديال لي زوردينو عما كتلاقى معاهم علاش حيت كنقولوا ان لو كونسوماتور راه عنده نون ساتوراسيون كيفاش نون نكمل لي كيسيون دو كور انا مازال في لي كيسيون دو كور ديالنا جو بونس كانت وقع ان بروبليم في لا كونيكسيون مي راه تحل المشكل السؤال قالوا ديفينيسي لي تيرم سويفون en précisant leur signification économique اللي بقيتو عاقلين على ليتيليتي مارجينال قلنا سي ليتيليتي المنفعه l'utilité de la dernière unité consommée. Même si c'est la dernière unité qui est consommée. C'est bon. Maintenant, un consommateur qui est consommé le ma, il y a un consommé dans l'eau, je ne sais pas, un litre de ma, un coup dans l'eau, un coup dans l'eau, après, dès que la consommation de ma, il y a un coup dans l'eau. C'est une utilité marginale décroissante. Il y a un coup dans l'eau. مهم ce que vous devez retenir في التدريب ديالكم ce que المعنى ديال الاتيوتي مارجينال هي المنفعه الاضافيه بعد استهلاك وحده اضافيه يعني سي لوتيوتي دو لا ديرنيير اونيتي كونسومي دروات بيدجيتير قلنا واحد الرسم كيعطيك دي ليميت على البيدجي ديال الكونسوماتور درنا اون فيديو عليها كان الشكل ديالها بحال هكا وقلنا باش تلقاو هنايا هاد لي بوين كنا كنشدو الغوفوني نقسمو على بي دو اكس لتحت هنا كنشدو الغوفوني ونقسمو على بي دو واي سي بون واخا On a fait la question, il y a un consommateur qui veut maximiser sa satisfaction, il doit accroître sa consommation d'un bien. Un consommateur qui veut maximiser la satisfaction d'Hello doit accroître sa consommation d'un bien. Imta. Si l'utilité marginale de ce bien est supérieure au prix de ce bien, c'est l'utilité marginale de ce bien est supérieure à celle d'un autre bien, c'est l'utilité marginale de ce bien est décroissante mais positive, c'est l'utilité par euro dépensé pour ce bien est supérieure à celle d'un autre bien. Normalement, il y a un consommateur qui l'utilité marginale après tu as de x par rapport à p de x. L'équilibre est l'utilité marginale de y par rapport à p de y. Voilà qui connaît le fait de l'eau et de l'entouche par rapport à l'autre. Il y a un même fait le prix de le bien est supérieur à un autre bien. C'est bon. شوفوا معايا هاد ليكزارسيس غنخدموا به شويه لابليكاسيون هنا عطاوني ان كونسوماتور بوفون كونسومي لي بيان اكس واي زد سا فونكسيون ديتيليتي اي عطاوني فونكسيون ديتيليتي ديالو هي هادي ها هي نعاودو نكتبوها يو تيغال 1 سور 8 اكس واي سي بون اول سؤال قالوا ليا ديتيرميني بار لا ميثود دو لاغرانج لي كونتيتي كونسومي دو اكس اي دو واي ا ليكيليبر بقيتو عاقلين هضرنا على La méthode de Lagrange, qui est le Lagrangien, mais donc c'est le problème de Lagrangien, qui trouve là le bien, ou plutôt les biens, les adna x, y, ou quand on a le multiplicateur de lambda et de Lagrange, quand on a la fonction de n. On a un consommateur une utilité à maximiser, mais on a une contrainte, la contrainte budgétaire, qui est là, elle est là. On a la page de n. C'est bon.
قلنا كنديريفي لو لاغرانجيان ديالنا بارابور اكس نديرو كيساوي 0 كنديريفي عاوتاني بارابور ايغريك نديرو كيساوي 0 كنديريفي البروبليم ديالي بارابور ا لامدا ونديرها كتساوي 0 ياك ملي كنقول كنديريفي لاغرانجيان ديالنا كنديريفي لا فونكسيون ديالي في المثال ديالنا عندنا لا فونكسيون هي u تيكال 1 سور 8 اكس واي ديريفي بارابور ا اكس هنايا غتبقى عندك هي 1 سور 8 y سمع مزيان هنا الغوفوني راه عندي في التمرين عطاو ليا لو غوفوني هو 360 هنايا بري دو اكس هي 6 وبري دو y هي 18 واخا ملي غنضرب لامدا في الغوفوني ديالي فوا 360 ما عندها حتى علاقه ب اكس دونك ما عندي لا ديريفي لا والو مي هنا غتكون عندي لامدا فوا بي دو اكس اللي هي 6 فوا اكس دونك هنا عندي علاقه ب اكس وعندي الموان غتولي عندي هي موان شوفوا معايا مزيان 6 لامدا كتساوي 0 هادشي كذلك غندير هنا بارابور ا غريك وغنديرو بارابور ا لامدا هادشي هضرنا في لا فيديو نيميرو 7 الى بغيتو تعرفوها ميثود دو لاغرانج خدمنا ديتاي اكثر متفقين واخا نشوفو حنا وجدنا الكوريجي قبل باش ما نضيعوش الوقت دونك فوالا حنا ديريفينا في الاول بارابور ا اكس هنا ديريفينا بارابور ا غريك وهنا ديريفينا par rapport à lambda. Mais quand dérivé par rapport à x ou par rapport à y ou par rapport à lambda, qui m'a dit que ce soit un délai ou retrouver les quantités optimales. Mais quand on dit quantité optimale, on a les quantités de l'équilibre. Les quantités, les inclinations, qui peuvent le maximum l'utilité d'IN. C'est bon. Il y a trois méthodes pour trouver les quantités de l'équilibre. Il y a une méthode directe ou une méthode objective. Il y a TMS à l'équilibre, la dernière méthode de substitution, c'est la dernière, ou la méthode de Lagrange, la dernière, c'est la dernière, comme les rats en les vidéos. Voilà. Nous avons d'abord, sous elle, les morales. Nous avons d'abord, la méthode de Lagrange, voilà, dérivé par rapport à X, dérivé par rapport à Y. D'abord, je nous rends idée à tous les indices. On reprend les nefs, je me donne le vote. Nous avons dit 1 sur 3 Y, J, 6 lambda, J, le Choran, c'est Miha Wahed. الثاني عندي هي 1 سور 3 ديريفينا بارابور ا غريك بقات عندي 1 سور 3 اكس كتساوي 18 لامدا نسميوها جوج ندير مثلا جوج مقسومه على واحد المهم عندي ولقى انكوني بانكوني اخر تولي عندي هي 1 سور 3 اكس ديفيزي بار 1 سور 3 ا غريك كتساوي 18 لامدا مقسومه على 6 لامدا معايا الدراري Donc je dis que 2 divisé par 1, et je dis ça de la partie de l'oula à la partie de l'oula. Le hadif de l'oula est le cas majoul, mais il est le cas majoul, après. Yak, nous savons. Waha. Je ne sais pas si vous voulez que je vous dise que je vous dise x à la y. Je vous dise que je lambda ma lambda 18 sur 6 rahia 3. Je vous dise que x est égal à 3 y. Maya. Je vais dire que je vais faire un mesjoul, je vais faire un mesjoul, je vais faire 3. Je vais remplacer ici. Je vais remplacer ici. Je vais faire un x, je vais faire un câble, je vais faire un x plus 18y, 460. Je vais faire un x, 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 3y. Plus. 18y كتساوي 360 سي بون هنايا 6 x 3 هي 18 18 plus 18 y كتساوي 360 تلقى في الاخر y راه كتساوي 18 plus 18 راه هي 36 360 divisé par 36 راه هي 10 تلقى y كتساوي 10 سي بون بقيت y دابا جو بو كالكولي x x راه هي 3 fois 10, yani 30. On a d'abord les quantités de l'équilibre, car nous avons les étoiles, nous avons les quantités de l'équilibre, dlx ou dly. Sous-titrage Société Radio-Canada, nous avons dit la fonction de demande des deux biens. C'est la fonction de demande des deux biens, x ou y. Nous avons dit que nous avons fait un mesjian pour nous suivre. Nous avons fait la fonction et nous avons dit que nous avons fait la fonction. 1 sur 8 x y. Ha, y a un petit bas, la fonction d'Ali, quand on dit u
est égal à 1 sur 8 x y. Maya. Voilà. Bah, je vais les quantités optimales, c'est la méthode de Lagrange. D'abord, on trouve les fonctions de deux mondes. Parce que c'est on le rappelle plutôt des fonctions de deux mondes, au moins c'est le JDN, c'est le TMS DL. TMS, la prête à Arlene, c'est l'utilité marginale de X, elle est l'utilité marginale de Y. Au bas, c'est un mot axer TMS, qui est une vidéo chasse à BF, la ouelle, je pense, vidéo la caméra. Voilà. نكمل ملي كنقول اتيتي مارجينال دي اكس غنديريفي بارابور اكس ديريفي هاد الفونكسيون بارابور اكس غتبقى عندك هي 1 سور 8 ايغريك ولتحت ديريفي بارابور ايغريك غتولي عندك 1 سور 8 اكس تبقى عندي في الاخر ايغريك على اكس هذا هو التماس ديالي سي بون واخا شنو كنا كنديرو في طاب الثانيه كنا كنشدو TMS ديالنا وكنساويو مع الرابور دو بري هادشي اللي غادي ندير TMS ديالي هو Y على X غنساويه مع لو رابور دي بري مركزين معايا الدراري هنا عاوتاني غنجبد مجهول بداية مجهول آخر غير هنا أخدنا بالمجاهيل بزاف نكون اللي باغي نعوض سبي دو X بالقيمة ديال القيمة ديالها غتولي عندي هنا X بي دو X كتساوي Y بي دو Y ياك جداء طرفين كيساوي جداء الوسطين هنا غنجبد X دلالة Y شنو عندي X كتساوي Y بي دو Y مقسومة على بي دو X سي بون ولكن هما بغاو فونكسيون دو دو موند ياك باش تلقى فونكسيون دو موند خاص تلقى X اون فونكسيون دو روفوني ولكن باقي ما لقيتش هنا X اون فونكسيون دو روفوني X en fonction de Y ou le prix de Y. Voilà, je n'en dis le mot là. Coucher que je m'en. Rangin aoud, la contrainte budgétaire. Qui m'a qu'un de l'eau, Rangin aoud, la contrainte budgétaire de Yali. Aïa. A la fin de la contrainte budgétaire, je n'ai pas de X. X, Z, P de Y, F, Y, Chasso. Il s'est où il n'est le revenu d'Yen. Maya. Voilà. غادي نجي نعاود هنا بي دو اكس شنو عندي دابا اكس شنو كتساوي اكس اكس كتساوي ليا ها هي ايغريك بي دو ايغريك على بي دو اكس زائد بي دو ايغريك ايغريك كتساوي ار مركزين معايا عوضت اكس بالقيمه اللي لقيتها بها قبيله انا ياك واخا نكمل غتمشي هنا بي دو اكس مع بي دو اكس غتبقى عندي y بي دو y هنا زائد بي دو y y راه هي بحال بحال ضرب تبادلي غتولي عندي هنايا دو بي دو y y كتساوي r اييه مزيان دونك هنا تولي عندي y كتساوي r على دو بي دو y هنا شنو درت الدراري جبت y en fonction de revenu. Donc, fait la fonction de demande de la touche Y. Ou la touche Y. 1 sur 2. La moitié du revenu de la touche Y. On a juste la touche Z. La touche Y ou la touche X. Et la touche X, on a la moitié du revenu de la touche Y. La touche X. C'est bon, on a comme un X, on a un J. اخر حاجه وصلت لها قبيله لقيت ان اكس الا لقيتو عاقلين جي في غوبخون دغي سي الدراري باش من تبعو مزيان اكس لقينا هي بي دو ايغريك في ايغريك على بي دو اكس ياك ها هي لقينا قبيله لقيتو عاقلين الضرب تبادل غير بدلت هنايا الضرب ديالي واخا شنو غادي ندير دابا غنجي نعوض ايغريك بالقيمه اللي لقيت بها في لا فونكسيون دو دومون ها y لقيناها قبيله لقينا ان y كتساوي r على 2 بي دو y ها هي غنعوضها بالقيمه ديالها r على 2 بي دو y سمحوا لي r على 2 بي دو y سي بون مقسومه على بي دو x ركزوا معايا مزيان ها x x قلنا راه هي لقينا قبيله بي دو y y على بي دو x وقلنا راه خصنا نلقاو x اون فونكسيون دو روفوني لقينا y غنجي نعوضو y بالقيمه ديالها
C'est bon. La type de y, ma p de y, on se prend ici x que ça oui r là de p de x. Il y a une certaine limite. La moitié du revenu, monsieur Lia, le même chose x. Après d'avoir la fonction de monde de le bien x ou de le bien y. Rendez sous elle mais on dit accès à l'élasticité. Mais je fais accès comment on peut calculer l'élasticité. Donc on s'en a une à la dernière. وصلنا لا هي فونكسيون دو مون ديال البيان اكس و ايغريك. تخيلوا معايا كان السؤال هو هذا كالكولي ليلاستيسيتي دو مون بري يعني لاستي ديريكت لاستي دو مون بري بور لو بيان pour le bien x. Yalla, pour le bien x. C'est un de la fonction pour se demander où je la logique qui nous fait le bien y. Il a pris une seule élastique de monde après tout à l'heure. Et l'élastique de monde qui nous donne le prix mal mot là. Et on dit qu'on m'a dit que tu as une fonction de vidéo de l'élasticité, je pense, vidéo numéro 8 ou 9. Mais qu'est-ce qu'on a derrière des fonctions adiennes qui n'est qu'un système les variations, mais c'est une fonction plutôt alquam adienne. D'abord, maintenant, une fonction, haïa, fonction de deux mondes. Fait, je vais vous dire, quand j'ai de la fonction de deux mondes, d'yali, qu'on dérive A par rapport à P de X. Yak, aucun drape, prix de X, c'est un prix d'équilibre, aucun qu'on a la fonction de deux mondes, d'yali. Et j'ai appliqué votre chine. Couchy, un dos la fonction de domaine. Il y a la fonction de domaine de bien x. X que ça oui r, elle a 2π de x. X que ça oui r, elle a 2π de x. Mais, dérivé de la fonction indi par rapport à π de x. Qui va se dériver par rapport à π de x? Dir chikak, delet, π de x. Il y a un rappel. On a arfin en a dérivé de 1 sur x, je n'ai pas. Moins 1 sur x au carré. Là, quand il y a un dérivé par rapport à p de x, tout l'un des dérivés est moins 1 lim de la r. Et là, ce nous gagnons. Quand on fait x au carré, il y a un jour de l'examen est p de x. C'est bon, qu'on s'y fait un mode. C'est la multiplication. Dérivé dans la fonction de domaine DNA. Par rapport à P de X. On va multiplier par P de X. Donc, ce mot est Q de X. Ce n'est Q de X. Il y a la fonction de demander. Il y a quand même là. Il y a un qui là. R, elle a 2 P de X. Maxime Maya. Waha. Et si je nous qui fait. Je vous mets un là. Rentre là. P de X, il faut que tu l'aies dit. Moins R. Elle a 2 pi de x au carré fois schnodrel pi de x. Alors, attends, pi de x le fort. Il y a 4 ou l'un des fois 2 pi de x. Alors, il va comprendre si vous m'avez sur r. Il y a 4 ou l'un des d'abord. Il y a comme une assiette. Il y a 4 ou l'un des moins r. Elle a 2 pi de x au carré. Fois, il y a P de X fois P de X, il y a P de X au carré. P de X au carré sur R. Donc, on a dit, comme je suis, je suis bon, Maria. Donc, on a dit, Naya, à tous les indices, à cause de ma vie, on a dit R, ma R, P de X au carré, ma P de X au carré, je vous mets, je vous offre un dihia, moins 1. C'est bon, ça va prendre. تعرفوا دابا كيفاش نحسبوا الالاستيسيتي في هذه الحالات ياك اجي نكملوا دابا التمارين الاخرين باسكو عندي دي زيكزيرسيس مزيانين خليتهم لكم هنا نمشي نشوف دابا لي زيكزيرسيس اللي وجدتهم لكم عاوتاني هنا كاين دي زيكزيرسيس مزيانين بزاف فيهم الخدمه هاد التمارين هذايا نخليكم تخدموه وغتصيفطوا ليا في الباج ديالنا في كافيكو عندكم فيسبوك تما صيفطوا لنا لا كوريكسيون pour un haoulo, nous avons beaucoup à titre personnel, parce que là c'est très difficile de jouer beaucoup aussi, mais un haoulo, nous avons beaucoup à titre personnel. Donc allez-y, comment l'exercice est d'ailleurs, redemande bien.
ها هو عندكم كتبوه خذوا سكرين كتبوه اكسيتيرا حاولوا تضربوا معاه من بعد صيفطوا ليا باش نشوفوا الكوليجي اونص. شوفوا معايا مزيان دابا غندخل فريمون لي كيسيون ديال الفهم فهاد التمارين ديال الميكروبيولوجيين. دابا الا ما كنتيش فاهم تي بو با ريبوند. ركزوا معايا مزيان. عندي في التمرين ديالنا ستيفاني ام بارتيكولييرمون لي ليفر اي لي ديسك يوزاجي. Vous la rencontrez lors de sa visite hebdomadaire chez Second Dubu. Elle vient de consacrer son budget en entier, je vous viens, budget de la Camel, Stemnato, en entier, à l'achat de 3 livres, à $20 chacun, et 2 disques à $10 la pièce. Elle vous confie qu'actuellement elle est prête à sacrifier un livre, c'est ce qui est elle est prête à sacrifier un livre pour 2 disques. Nesta3ada tdahi b livre واحد من اجل جوج ديال لي ديسك. Représente les disques des disques smholia x en abscisse et les livres en ordonnée. Donc khadou maya les livres huma ya le bien y tafqen ou les disques huma le bien X. Vous m'avez bien. Alors, si vous avez quelle est l'équation budgétaire, normalement, c'est couché de JC, elle agit dans l'équation budgétaire. Là, il y a, là, elle est comme P2X, X, Z, P2Y. Y, 4 ou le revenu. Là, tu as moi, tu as P2X, même touche X, qui est le droit de disque. Je vais te mettre le droit. و بيان Y هو اللي ليف شحال الثمن ديالو هو 20. دونك نعوض هنايا غتولي عندي هنايا 10 في البيان X اللي هو لي ليف اللي هو الديسك سمحوا ليا بلس 20 فوا Y اللي هو لي ليف كتساوي الغوفوني ديالنا. الغوفوني عندنا راه هو 80. ما تقالش في المعطيات مي راه كنت نسيت هاد لي لونسي مي راه كاينه 80 في المعطيات. سي بون. دابا خاص كلشي يركز معايا. هذا سؤال مهم جدا. لو شوا اكطويل دو ستيفاني ايتيل اوبتيمال. قال لك اودي واش الاختيار دابا ديال ستيفاني واش اوبتيمال؟ واش عارف الاختيار ديال ستيفاني واش اوبتيمال او لا؟ انا ما عندي لا فونكسيون لا والو. نورمالمون التمرين كنا كنخدمو عندك فونكسيون تخدم عليها وديريفي اكسيتيرا. ولكن هنا ما عندك لا فونكسيون لا والو. باش غتعرف ان الاختيار ديال ستيفاني اوبتيمال. سمعني مزيان شنو غادي نقولك. انت عارف ان في ليكيليبر باش يكون الاختيار هو هذاك خاص تيماس يساوي لو رابور دو بري. ياك ديما كنقول لكم خاصو يساوي راه ما كيساويش. خاصو يساوي باش نقولوا ان لو شو اوبتيمال. قلنا كنحترموا لا كونترينت بيدجيتير ديالنا ياك. سمعني شنو كنقول دابا. ولكن فين لا فونكسيون باش ندير ريفيو نحسب تيماس؟ فين هو التيماس؟ تيميس راه لمحوا لي مزيان في التمرين. قال لك إلي بريت أ ساكريفي. سمعني ساكريفي راه هو تيميس. علاش كنت كنقول لكم أنا في الديفينيسيون ديالو لا كونتيتي دان بيان إكس كو لو كونسوماتور إي بري أ أبوندوني يعني أ ساكريفي بور دي زوتي سيبليمونتير دان أوتخو بيان إكغيك توت أون أيون لو ميم نيفو دو ساتيسفاكسيون. داكشي اللي يقدر يضحي به الكونسوماتور واحد المنتوج معين إكس من اجل منتوج اخر ايغريك ولكن يبقى عنده نفس مستوى ديال الارتياح. مركزين معايا. كذلك انا في التمرين قال لك اودي هاد السيده اللي بريت ا ساكريفي ان ليفر يعني لو بيان ايغريك ديالنا كونتر دو ديسك. ياك هنا لقيتو عاقلين تي ام اس شنو كنا كنديرو؟ تي ام اس راه كيساوي ليتيتي مارجينال دو اكس على ليتيتي مارجينال دو ايغريك. سي بون. في التمرين ديالنا اللي بريت ا ساكريفي livre contre deux disques de TMS DN. C'est bon. Waha. Il me tira d'un goul en a had le choix d'a il est optimal. Khasse kun kit saoum al rapport de prix. Choum aim zien. Chal le rapport de prix. Attends. Le rapport de prix gelou liya P2X. Ya achara. Ha ya. Ajina kemmel hna ya. Kemmel hna. P2X. هي 10. شحال بي دو اي بي دو اي راه هي 20
الا حسبتي هنا يا اختي زوجتي غتبقى عندك هي 1 سور 2. شوف معايا مزيان، هنا عندك تي ام اس ديالك اللي هو اتش تي مارجان دي اكس اتش تي مارجان دي كراك كيساوي لو رابور دو بري. هايا واحد ولا جوج، شنو غتقول دابا؟ لو شوا اي اوبتيمال اولا لا؟ لو شوا اي لي اوبتيمال باسكو تحققت هذيك لا كونديسيون ديال تي ام اس ا ليكيليبر. معايا شباب؟ واخا هنايا خليت لكم واحد ليكزيرسيس هو بالكوريجي ديالو في نفس هاد لا لوجيك هذا، حاولوا تخدموه مزيان باش تفهموا اكثر هاد البرينسيپ ديال لي كونتيتي اوبتيمال. كيما قلت لكم شحال مره راه في الكونترين بيجيتير راه سوا هي نخليها بحال هكا على شكل الكتابه ديال ليكواسيون بيجيتير، سوا نجيب كلشي دالت اكري كتولي عندي اكري كتساوي نجيب بي دو اكس جي اخرى تولي عندي هي موان بي دو اكس على بي دو اكري اكس. وهادي سمينا شحال مره كنقول لكم هادي هي لا بونت، هذا هو الميل اللي كيحلل او كيحدد لا دروات بيجيتير ديالنا ار على بي دو اكري. جبت كلشي دالت بي دو اكري. ما علينا، في هاد ليكزيرس هذا خليت لكم كوريجي اشاك فوا كاين الكيستيون كوريجي، راه كاين واحد الدوكيمون كو جي بارطاجي با مال دو فوا سميتو روكو دي زيكزارسيس ميكرو، راه مزيان بزاف شوفوه باش تستافدو اكثر. اون توكا اليوم حاولنا نبداو بهاد اللايف هذا نجربو هاد التكنيك هادي ديال نخدمو اكزارسيس اون لين. اليوم خدمنا واحد دو زيكزارسيس، خليت لكم تمارين افيك الكوريجي ديالها. ماتو غادي نشوفو الى عندكم دي كيستيون بارابور هادشي جو بو ريبوندر، الى عندكم دي بروبوزيسيون كذلك حتى هي ناخذوها بعين الاعتبار. بالنسبه لي كيستيون اللي كوصلنا في الباج فيسبوك مازال كنقول سي تري تري ديفيسيل باش نجاوبو على كلشي، اون ايساي دو فير دو نوتر ميو، مي الناس اللي ما كنجاوبهمش كنقول لهم سمحوا لنا وان شاء الله غنحاولوا نجاوبكم في اقرب وقت. ديسلا غنشوف دابا لي كيستيون اللي عندكم، الا ما عندكمش كيستيون غادي نحبسوا هذا اللايف هذا، مي غنشوف دابا واش عندكم دي كيستيون بارابور اصلا. واخا هنا كانت دي كيستيون بارابور على بون جي في بعدا ريبوندر دي كيستيون. الناس كيقولنا بارفوا هضر بالفرونسي كامله بارفوا هضر بالعربيه كامله، جي في لو ريدير انكور اون فوا، هذا منتوج ديدي نورمالمون والناس ديال المغرب لي مغربه كاملين كاع، وكنحاولوا نستعملوا الديالكت باش ما نخبيش عليكم. اشاك فوا كنقولها كاين مشاكل كبيره بزاف في لا لونغ عند الدراري، ديكو هنا كنستعملوا الديالكت، ولكن الهدف ديالنا هو تستافدوا ميم طون او ثاني. يعني سا سير ريان نبقى نقول لك انايا غير بالدارجه، لا كنحاولوا شحال مره نخليو دي مو تكنيك باش يبقى عندكم في الراس. ميتنون بالنسبه للبرينسيپ ديال الاوتيليتي كاردينال الاوتيليتي اوردينال، سكو في الاوتيليتي اوردينال قلت لكم راه لو كونسوماتور اي لي بري او لي عنده لا كونسونس باش يدير واحد لوردر بالنسبه لي بريفيرونس ديالو. سي بون انا غنشوف واش كاين دوطرو كيسيون بارابور سلا. نرجع لو شويه واخا واحد السيده سولات على لا فارياسيون دو دروات بيجيتير، كيفاش كتفاري دروات بيجيتير؟ انا غنحاول نعطيك ان اكزومبل باش تفهمي اكثر. نورمالمون
في لا دروات بيدجيتير قلنا كيفاش كنرسموها. هنا كنديرو لو غوفوني على بي دو اكس ياك كيعطينا واحد دو بوان، وهنا الغوفوني على بي دو واي كيعطينا بوان اخرى ياك. وكنا كنلاقيو هاد لي دو بوان هنا وكنرسموها دروات ديالنا. امتى هاد دروات اللي فافاري غتطلع او غتنزل؟ الى تموديفيات حاجه من هادشي، سواء تموديفي الغوفوني مثلا، الغوفوني غادي يطلع كان مثلا سي با 20 دي رام ولا 50 دي رام، شنو غادي دروات؟ لا دروات اي فا سو ديبلاسي ياك. الغوفوني الهبط لا دروات اي فا سو ديبلاسي اون با. كذلك البري، البري ننزل لا دروات غادي تكبر، والبري اللي طلع لا دروات غادي تنزل. سي بون. دونك ملي كنقول لا فارياسيون هو لو ديبلاسمون ديال لا دروات. واخا على ود السيده حسنا اللي سولات على الكي سي ام، الكي سي ام غدا ما عرفتش كيفاش تحط. نورمالمون الكي سي ام راه طريقه سهله جدا باش تجاوبي. الكي سي ام كيعطيوك دي زابليكاسيون في الميكرو مثلا، يعطيك يوتيليتي اكسيتيرا، يقول لك فوالا واش تي ام اس هو هذا او هذا او هذا. بالنسبه للكي سي ام الا خدمتي في البغويون وشتي الكي سي ام يقدر يكون عندك فرص اكثر باش تفاليدي، باش تفاليدي. يعني علاش؟ الكي سي ام كيعطيك اختيارات وانت تقدر تكوني خرجتي ياك وتشوفي الاختيارات ديالك، وتقدري مثلا داكشي اللي خرجتي تلقاه هو اللي كاين في الكي سي ام، وبالطريقه اللي غتاكدي من الاجوبه ديالك. ديفيرونس هو الفرق ديالاش، شنو بغيتي نشرح بالعربيه؟ ديفيرونس دو كوا؟ ما كنسمعوش. جو بونس با. الفرق بين بغيت نشرح الفرق بين ليتيوتي كاردينال وليتيوتي اوردينال بالعربيه ياك. سي سا. واخا غنحاول نشرح لك باللغه العربيه الفصحى، واخا ما كنتقنش اللغه العربيه الفصحى، ولكن الفرق بين ليتيوتي اوردينال يعني ان المستهلك قادر يستطيع انه يرتب هذيك المنفعه ديالو، الاختيارات ديالو، متفقين؟ هذه معنى ديال اتيوتي اوردينال، قادر يرتبها. كاردينال يقدر يميزوريها، يقدر يحسبها كاع. سي بون معايا؟ ملي كيسولوك على ناتور ديال لي بيان، حيت ملي كتحسبي لي لاسيسيتي يمكن لك تجيب لي ناتور دو بيان. مثلا الا حسبتي مثلا الاستيسيتي غوفوني، خرجت لك الاستيسيتي، راه عطيتها لكم حتى في الفيديوهات، الاستيسيتي مثلا نيجاتيف، شنو معنى ديالها؟ هاد لو بيان كيسمى بيان انفيريور، يعني قد ما تزاد الغوفوني ديالك قد ما كينقص الطلب على هاد المنتوج. الا خرج لك الاستيسيتي غوفوني محصوره بين 0 و 1، في هاد الحاله كنقولوا بيان نورمال، بيان اعتيادي. ولا خرج لك الاستيسيتي غوفوني كبر من واحد مثلا، بحال لي بيان ديال دو لوكس مثلا، الوازير الفواياج مثلا، فهاد الحاله لي لاستي غوفوني كتخرج لك كبر من واحد، غتقولي ناتور ديال لي بيان بيان دو لوكس.
مازال كنتسنى واش عندكم شي كيسيون بارابور اسلا. واخا الا ما عندكمش دي كيسيون فهاد بارابور هاد الحصه ديال اليوم, الفيديو غادي يبقى اونغوجيستري. عندكم دي كيسيون اخرين صيفطهم في الباج فيسبوك ديال سلاج. فودي, السلام عليكم.